قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: كتاب بدء الوحي. كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. قال رحمه الله تعالى: كتاب بدء الوحي. بدأ الإمام البخاري رحمه الله تعالى كتابه الصحيح بهذا الكتاب، كتاب بدء الوحي، وذلك لأن الكتاب كله قائم على جمع الوحي الذي هو أحاديث الرسول الكريم عليه الصلاة والسلام. فبدأ بهذا الكتاب لأن الكتاب كله قائم على الوحي، إذ هو جمع لأحاديث الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم، وهو لا ينطق عن الهوى، وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، فأحاديثه كلها وحي من الله سبحانه وتعالى. فكيف بدأ الوحي؟ إذا ناسب في جمع أحاديث الرسول عليه الصلاة والسلام أن يبدأ بهذا الكتاب العظيم، ألا وهو بدء الوحي. والوحي هو الإعلام السريع الخفي، الإعلام السريع الخفي يقال له وحي. والشرع الذي نزل على نبينا عليه الصلاة والسلام نزل عليه بوحي من الله سبحانه وتعالى، وهذا الوحي والتنزيل جاء على طرائق سيأتي الإشارة إليها في ما ساقه رحمه الله تعالى من أحاديث في هذه الترجمة. بدأ بكيف كان بدء الوحي إلى الرسول صلوات الله وسلامه عليه، وقول الله جل ذكره: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. وهذه مثبتة في الصحيح وليست في المختصر، وإثباتها مهم للغاية، لأن فيها توضيح لمراد الإمام البخاري رحمه الله بهذا الباب، كيف بدء الوحي إلى رسول الله صلوات الله وسلامه عليه. ثم أورد حديث عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. هذا الحديث العظيم بدأ به الإمام البخاري رحمه الله تعالى كتابه الصحيح، بل إنه كما قال أهل العلم أقامه مقام خطبة الكتاب، لأن الإمام البخاري رحمه الله تعالى لم يذكر في مقدمة كتابه خطبة يبين من خلالها غرض التأليف وأهمية المؤلف وسبب التأليف ونحو ذلك مما يذكر في مقدمات الكتب، فهو رحمه الله تعالى لم يذكر شيئا من ذلك. ولهذا قال بعض أهل العلم: أقام هذا الحديث مقام الخطبة، أقام هذا الحديث مقام الخطبة، جعله خطبة الكتاب. هذا من ناحية. من ناحية أخرى أنه رحمه الله تعالى أراد، والله تعالى أعلم، أن يربط القارئ بالحديث مباشرة، أراد أن يربط القارئ لكتاب بالحديث مباشرة دون أن يكون منه
شيء يقدم به أو يذكره، وإنما القارئ مباشرة يدخل على حديث رسول الله عليه الصلاة والسلام. فأول ما يقرأ إنما الأعمال بالنيات، إنما الأعمال بالنيات. وقراءة الحديث، قراءة هذا الحديث تعيينا وتخصيصا، حديث إنما الأعمال بالنيات، في مقدمة الكتب وبين يدي دراسة العلم له أهمية كبرى ومكانة عظمى، لأن النية أساس قبول الأعمال، النية أساس قبول الأعمال. هذا الكتاب الآن الذي بين أيدينا لو جلسنا على قراءة سنوات، لو جلسنا على قراءة سنوات وحفظنا وعملنا به، إن لم يكن هذا الحفظ وهذه القراءة وهذا العمل قائم على نية صالحة لم يقبل منه شيء إطلاقا، لم يقبل منه شيء، لأن الأعمال معتبرة في قبولها عند الله بنياتها. فإذا لم تصلح النية لم يقبل العمل، حتى وإن كثر العمل، وإن عظم الجهد، وإن زاد الوقت، لم ينتفع بالعمل ولم يستفد منه العامل. إذن يحتاج طالب العلم فعلا في بداية قراءته لأحاديث الرسول عليه الصلاة والسلام وفي جلوسه في مجالس العلم أن يذكر بهذا الحديث، وأن يبدأ بهذا الحديث. ولهذا قال عبد الرحمن بن مهدي رحمه الله: ينبغي على من صنف كتابا أن يبدأ بحديث إنما الأعمال بالنيات. وجرت عادة عدد من المصنفين البدء بهذا الحديث، وترى هذا في كثير من كتب أهل العلم، يبدأون بهذا الحديث، حديث إنما الأعمال بالنيات، لأن طلب العلم عبادة، وما تقرب إلى الله سبحانه وتعالى بمثل طلب العلم. ولا يقبل الله من طالب علم طلبه للعلم إلا إذا صحت نيته في الطلب، وأراد بطلبه للعلم وجه الله والتقرب إلى الله سبحانه وتعالى، لا أن يقرأ ليقال قارئ، لا أن يحفظ ليقال حافظ، لا أن يفهم ليقال فاهم. فهذا كله لا ينفع عند الله ولا يدخل في صالح عمله، لأن العمل لا يكون صالحا إلا بالنية، بالنية الخالصة لله سبحانه وتعالى. فالتصدير بهذا الحديث من الأهمية بمكان. ومن نصح الإمام البخاري رحمه الله أنه بدأ كتابه الصحيح بهذا الحديث، وجعل من يقرأ الصحيح يقرأ هذا الحديث مباشرة بدون مقدمات، بدون مقدمات يقرأ هذا الحديث إنما الأعمال بالنيات، ليبدأ من أول خطوة في تصحيح النية ومعالجتها. والنية تحتاج إلى معالجة ومجاهدة، كما قال بعض السلف: ما عالجت شيئا أشد علي من نيتي. فالنية تحتاج إلى مجاهدة ومعالجة مستمرة، وإلا فإنها تتفلت وتأتيها أمور من هنا وهناك تصرفها عن الإخلاص لله سبحانه وتعالى. وهذا الحديث المبارك عده أهل العلم في الأحاديث التي عليها مدار الدين، وفيها جماع أصول الإسلام، وهي تدور على أحاديث من أعظمها هذا الحديث، حديث عمر ابن الخطاب رضي الله عنه. وهذا الحديث، حديث إنما الأعمال بالنيات، يدخل في كل أبواب الفقه، كل أبواب الفقه يدخل فيها، فأنت تحتاج في كل الأبواب، كما قال الشافعي رحمه الله، قال: يدخل هذا الحديث في 70 بابا من أبواب الفقه. وليس مراده حصر العدد، وإنما
يعني وإن كثرت أبواب الفقه يدخل فيها هذا الحديث العظيم، حديث إنما الأعمال بالنيات. حديث إنما الأعمال بالنيات. قال عن عمر ابن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات. إنما تأتي للحصر، وقوله الأعمال بالنيات، الأعمال بالنيات إما أن تكون في الأعمال يراد بها الأعمال التي هي القرب، أو أنه يراد بالأعمال عموم الأعمال، القرب وغيرها، الأكل والشرب والنوم. والقرب من صلاة وصيام وغيرها معتبرة بالنيات. إنما الأعمال بالنيات أي معتبرة بنياتها، لأن الجار والمجرور في قوله بالنيات متعلق بمحذوف، تقديره معتبرة. إنما الأعمال معتبرة بنياتها، بمعنى أنه لا قبول للعمل ولا انتفاع به إلا بالنية، إذا قام على نية صالحة وخالصة لله سبحانه وتعالى. فالقرب معتبرة بالنيات. وأيضا عموم الأعمال إذا صحت فيها النية أثيب عليها العامل ودخلت في أعمالها الصالحة. من نام بنية التقوي على الطاعة كان نومه عبادة وقربة. من أكل أو شرب أو أراح جسمه ليتقوى على طاعة الله وعبادة الله كانت راحته وطعامه وشرابه ونومه داخل في صالح عمله بالنية، لأن الأعمال معتبرة بنياتها. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الجملة الأولى إنما الأعمال بالنيات تتعلق بذات العمل واعتبارها أنه معتبر بالنية، والجملة الثانية تتعلق بثواب العمل وإنما لكل امرئ ما نوى، أي من كانت نيته صالحة وخالصة حصل ثواب عمله وأجره، ومن كانت نيته فاسدة باء بخسران العمل ووزره. وإنما لكل امرئ ما نوى. ثم أورد مثالا على ذلك وهو الهجرة. أورد مثالا على ذلك وهو الهجرة، وهذا فيه أهمية ضرب الأمثال في بيان العلم، وهو مسلك جاء كثيرا في أحاديث الرسول الكريم صلوات الله وسلامه عليه. فذكر مثالا على ذلك وهو الهجرة، وأن الهجرة على نوعين: قد تكون هجرة خالصة وقد تكون هجرة لأغراض دنيوية. فصورة العمل قد تكون واحدة، صورة العمل قد تكون واحدة، انتقال من بلد الكفر إلى بلاد الإسلام، لكن قد يكون أحد فعل ذلك لله ولطلب رضاه واتباعا لرسوله عليه الصلاة والسلام، وقد يكون آخر فعل ذلك لأمر دنيوي بحت. وهذا راجع في كل منهما إلى النية. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام: فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. وهذه لم تأتي عند المختصر رحمه الله، لأنه أورد الحديث حسب لفظه في الموضع الأول، والحديث تكرر عند الإمام البخاري رحمه الله وفيه هذه الزيادة، والتزم إذا كان في الحديث زيادة أن يوردها، أن يورد الزيادة، التزم بذلك وفاته ذلك في أول حديث، فاته ذلك في أول حديث. وقال
قال عليه الصلاة والسلام فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. هذا كما قدمت مثال يوضح ذلك. وقول فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، هنا الجواب الشرط تكرر بنفس اللفظ الذي فيه الشرط، لكن المراد مختلف. الجملة الأولى لها معنى والجملة الثانية لها معنى. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله إخلاصا واتباعا فهجرته إلى الله ورسوله أي ثوابا وأجرا. فالأول ذكر العمل والثاني ذكر الثواب والجزاء. فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ومراد الإمام البخاري من التصدير بهذا الحديث الدعوة إلى تصحيح النية وإصلاحها في كل الأعمال، ومن ذلك طلب العلم وتحصيله. نعم.